أحسن الله إليكم. يقول السائل: نرى قسوة في قلوبنا من كثرة المعاصي ولا نجد خشوعا في صلاتنا، فما نصيحتك لنا؟ أنصح نفسي وإخواني بالذكر، ذكر الله عز وجل، والعناية بالقرآن، والبعد عن الأماكن التي تجلب للقلب القسوة. فعلى المرء أن يغلق هذه الأبواب والمنافذ التي تقسي القلب، وأن يستكثر من الأبواب التي تجعل في القلب طمأنينة وراحة. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. جاء رجل إلى الحسن البصري فقال: إن في قلبي قسوة فما أصنع؟ قال: أذبها بذكر الله. قال: أذب هذه القسوة التي في قلبك بذكر الله. فذكر الله عز وجل يذيب القسوة ويحدث الطمأنينة والراحة. فمن كان يشكو قسوة القلب فليقبل على ذكر الله، تلاوة للقرآن، حمدا وتهليلا، أيضا يعتني بالصلاة والسجود والركوع والإقبال على الله، وأن يغلق المنافذ، منافذ الشر والسوء والفساد.